السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة مطبخ فتيحة الديبي. اليوم غادي نقدم لكم الكسكسو بسمك الروكان ان شاء الله. انا ما غاديش ندير له شرموله العاديه ديالو اللي تدار بالثومه وداك الشيء، لكن انا غادي نستعمل فيه عندي هنا نصف ملعقه ديال الابزار كما تشوفوا. غادي نستعمل فيه التوابل اللي غادي تمشي ليا مع الكسكسو باذن الله السميع العليم، باش يجي فيه ديك اللذه ديال الكسكسو. انا ما غاديش ندير له شرموله ديال الثومه والحامض وداك الشيء، لانني انا غادي نستعمل الكسكسو. غادي نضيف كذلك الخرقوم والملح ان شاء الله. الملح غادي نضيف له ان شاء الله قليل من زيت الزيتون. بعد ما تشحرت البصله ان شاء الله يا ربي غادي نضيفو واحد جوج طماطات ولا مطيشات محكوكات باذن الله. وغادي نضيف التوابل. ندير معلقه ديال الخرقوم كبيره عفوا، البزار ولا الفلفل الاسود نص معلقه كبيره، عندي سكينجبير، معلقه كبيره، عندي الملح على حسب الذوق طبعا. غادي نخلط هاد العناصر، غادي نخلي ديك المطيشه تقلى حتى هي ان شاء الله. غادي نضيف الخضره للطنجره ديالي كما تشوفوا. الكسكسو تيبغي الخضر، عندي هنا الجزر او خيزو، غادي نضيفو هو الاول يكون من التحت. غادي نضيف له القرعه الخضراء، ثم الكرنب باذن الله السميع العليم. غادي نضيف زيت الزيتون. بعد ما طلع الكسكسو ديالي كامل بالفوار كما تشوفوا ان شاء الله، انا غادي نحيدو باذن الله. بعد ما خرجت الكسكسو ديالي حيدته من الكسكاس، غادي نضيف الملحه، نضيف لها الماء باش تذوب ان شاء الله باذن الله السميع العليم. والماء كذلك غادي نضيف الزيت، زيت العود طبعا، باش نعاود نفك به الكسكسو. صافي، وغادي نسقي بالماء. صافي ان شاء الله باذن الله السميع العليم. وغادي نخلط داك الماء والملحه ان شاء الله باذن الله حتى يتجانسوا، ونخلي الكسكسو ديالي ان شاء الله. بعد ما ديك الخضره ديالي تقريبا راها وجدات باذن الله السميع العليم، دابا غادي نضيف هاد الطرفه ديال الروكان كما تشوفوا. غادي نضيفهم باش علاش انا ما ضفتهمش من الاول، يعني هو السمك ما تياخذش واحد الطياب بزاف، يعني تيطيب في واحد اقل من شي بعض الدقائق غادي يوجد ان شاء الله باذن الله السميع العليم. هذا هو الشكل النهائي ديال الكسكسو ديالنا اللي استعملت فيه سمك الروكان ولا سمك القرش كما تشوفوا، وتيجي رائع جدا. تنتمنى من الله تعالى تجربوه ان شاء الله وينال الاعجاب ديالكم باذن الله السميع العليم. فهو رائع جدا وصحي ولذيذ.